نجي و نعاودلك، طلعي سروالك في خاطرك. هذا هو مشروع تاع الغاز الافريقي اللي كان يهضر لك عليه بوريطة والملك، غير انت ما فهمتهش. هما يزودوا فيكم. هذه مواطنة يتم تزويدها بغاز المدينة. هذا هو انبوب الغاز تاع افريقيا، راك تشوف، هاي يدخلوا لها ال compteur، ça y est هيك طلع فيه. ها هو الاخر من هذا هذا chef chantier، هذا وزير الطاقة هذا. شتا كيما نبغيش عليكم هكاك ونوريك كيش تجاوبني. هادي زعما كاع الا صبت بونيف داير live ويهضر لك على الموضوع هذا، له انبوب الغاز اللي كان يقصد فيه الملك وكان يقصد فيه بوريطة، قول له هذا، قول له هو حاليا يتم تزويدنا بغاز المدينة في شوارع كازا، en plein نار في شوارع كازا. شتا الانبوب؟ الجزائر ما عندها فاش ظلماتك. هنا باش تعرف باللي المملكة هذه ما راهاش تسب في الجزائر، راها تستغبي فيك. ريتما يؤسس نتنياهو دولة إسرائيل المزعومة في المملكة نتاعك، بحكم أنه بلادك هي الوطن البديل للكيان الصوصي. هذا ما كان. رجعتك غير شوية للوراء، رجعتك شوية للوراء كي ناض وزير الخارجية يكذب عليك والملك يكذب عليك. راني فكرتك، هما وعدوك بالمشروع هذا. الرئيس الجزائري تكلم على المشروع هذا وقال لك هذا المشروع جزائري، وناض الملك نتاعك قال لك هذا المشروع مروكي. ياك انا حاليا ها غدوه ان شاء الله يوم الاربعاء، ها هي هنا قدامك صوت وصوره. وريني انت الوعود اللي وعدك بها الملك، وريني المصداقية تاع الملك ديالنا نصره الله وايده. ها هذه غدوه ان شاء الله. وريني اذا عندك معارضة، وريني اذا عندك ناس تقدر تنتقد. هيا فرصة جاتك. فايزه وسير تلعب راك معروف والو. فايزه ما جيتش طبلت عليك في الدار ولا استدعيتك نمارس عليك كاش حاجة كيما مدار يمارسوها عليك، وما رانيش داير live باش نستناك تعطيني التقييم نتاعك فيا انت كمروكيه. على بالي بلي نتوما تبغيو الاماراتيين. نوريك مروكيه تشم الصباط تاع اماراتي. روحي فايزه، على بالي بلي تكرهونا حنايا. او حنا 70 عام والحدود محلولة، ما خدمنا معاكم، ما فعلنا فيكم، ما درنا لكم والو. علاش تكرهونا؟ وعندنا الفراوله في واد سوف وما خدمناكمش، عندنا حتى الفراوله في واد سوف وما خدمناكمش. علاش تكرهونا؟ انا ماشي نستنى التقييم نتاعك انت كمروكي. انا déjà راني مخلي لك الفرصة، ما قلعت لك ستيلو ما والو. راني عارف بلي ما تقدرش تنتقد بوريطو وما تقدرش تنتقد الملك، تقدر تطيح البوسماحة، طيح لينا على البراسه نتاعك. انا راني نحوس على الناس اللي راها تسمع، رانا 1700 متابع هنا الله يبارك. يعني كي الناس تسمع باللي مليك وعد الشعب نتاعه بمشروع، ونفس المشروع اللي الرئيس الجزائري وعد به الشعب الجزائري، نفس المشروع اللي تكلم عليه الرئيس الجزائري، ينوض الملك نتاع المروك يتكلم عليه ويوعد به المراركة، هو ووزير خارجيته الناصر بوريطة. خليك مني انايا، انا مانيش نقول لك وصفني، انا زنديق، انا فاجر، انا كاذب. اعطيني حل لهذا الكلام اللي راني نقوله لك، تحليل بسيط. كيفاش ملك يكذب؟ كيفاش وزير خارجية يكذب؟ سبني، عندك الحق انك تسبني هنايا من باب الحقد والغل، وجاوب على الكلام اللي قلته لك. ايا ما تقدرش تنتقد الملك، تقدر تسب وسماحة، سب وبلع فمك، سب وبلع فمك، عندك حرية التعبير. ستيلو ما نقلعه لكش انايا، نزيد نطرطق لك المرارة. واش هو المشروع؟ مشروع انبوب الغاز تاع نيجيريا، النيجر، الجزائر، اللي تكلم عليه رئيس الجمهورية. غدوه ان شاء الله ها هو الاجتماع ما بين وزراء. جات شو، écoute-moi، فينك فينك toi؟ ها هو هذا انبوب الغاز، تكلم عليه رئيس الجمهورية. شو هذا؟ قال لي انت بن سيدي علي بوشنافة، من هدرتك عروبي. الحبيب قال لك الحبيب المغربي، انا عروبي ونفتخر انني عروبي. انت ما تقدرش تكون عروبي. انت لو كان زعما الاب نتاعك ولا يشري ساكن في العروبية، لازم يبقى يشري لك la pilule مع امك. سمعتني؟ حقيقة انا عروبي وافتخر بانني عروبي. انت لو كان زعما الاب نتاعك، بواك، تتقدر عليه ويشري منزل ولا يسكن في العروبيه، يولي يشري لك la pilule مع امك. ما تقدرش تكون مع العروبيه. راك شايف كي شغل واحد يجي حرش، يجي شوية قهوي. قال لك عروبي. تقسكم في العروبيه، عروبية واعرة عليه. حتى الهنوده راهم يتداولوا عليك. الهنوده نصهم شعر. الهنوده معروفين باللي والله ما يحفوا. على بالك باللي كاين الهنوده اللي 30 عام ما يحففش النساء تاعهم وما يحفوش. هاد الخطرة واك ستة تداولوا على طفله قاصر عندك في المروك، مسكينه ضحية هي كما قال لك. ستة هنوده معروفين بالخنز والعرق ومعروفين كما قال لك. جاي زعما تلعبها لي هنايا. خليك مني، انا مانيش محتاج الوصف هذيك. كي نجي عندك للدار نخطب اختك تما وصفني، قول لي بوسماحة انت عروبي، قول لي نيفك كبير، قول لي ما عجبتناش، قول لي، مع العلم ان اختك ما يخطبوهاش. صدروك رانا نتكلموا على الكذب. انا مواطن جزائري، ما رانيش ندير لك تحليلات ولا راني لاعبها لك زعما هكا محلل سياسي ولا محلل اقتصادي. لا، انا راني نسال. انا سعت على زوج جهات وراني باغي نعرف الحقيقة. انا سمعت رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون تكلم على المشروع نتاع انبوب الغاز نيجيريا، النيجر، الجزائر، وفي نفس الوقت نسمع الملك نتاع المروك يخرج زعما زكاره في الجزائر، قال لك الانبوب هذا، المشروع هذا مغربي. رئيس الجزائري قال لك المشروع هذا جزائري. ودروك تبين بأن المشروع جزائري وتبين بأن الملك كاذب. انت دروك على بالي بلي تسبني انا، لانه ما تقدرش تتكلم على الملك ولا تقدر تنتقد الملك ولا تقدر تقول له كذاب. انت راك تستناني نفتح لك الموضوع على الاغاني تاع الراب. هذا ما كان اغاني تاع الراب يا اخي. هذيك المملكة نتاعك الحجم نتاعها صغير لدرجة انه اغنية تاع الراب هزت العرش نتاع المملكة هذه، خلخلتها مملكة complet. زوج اغاني تاع الراب خراوكم. انت يستعملوا معاك السلاح ولا يستعملوا معاك ال S 400 ولا ال S 500 ولا زوج اغاني بولوكم. خرج الملك تاعك اصدر قرار ملكي. ها هي هنا، انا خاطيني الملك تاعك راه يقول سبحان الله. انا ما شفتش انايا رئيس الجمهورية صدر قرار ولا تكلم على les rappeurs تاع المروك، مع العلم les rappeurs تاع المروك سبوا الشهداء، سبوا الجزائر، طعن.